السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بالجديد والمفيد فعلا من التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد فعلا من التطبيقات. اشتراكك في القناة وتفعيلك لزر الجرس واشتراكك في عضوية مميزة بيخلينا دايما نقدر نساعدك ونرد على كل الأسئلة والاستفسارات بتاعتكم حول التطبيقات وعالم التطبيقات. عايزين تعرفوا التطبيق ده بيعمل ايه، التطبيق ده فايدته ايه، التطبيق ده بيشتغل ازاي، التطبيق ده حقيقي، التطبيق ده فيه ميزة معينة بتدوروا عليها ومش قادرين توصلوا لها وعارفين ان الميزة دي موجودة في التطبيق. كل ده بنقدر نعرفه لكم من خلال فيديو شرح مفصل ومبسط للتطبيق، مميزاته وعيوبه وازاي بيشتغل وازاي بتشارك عليه وازاي بتلغي الاشتراك وكل حاجة عن التطبيق. طبعا ده بيتطلب مننا وقت وجهد، بالاضافة كمان ان احنا بنعرفكم التطبيقات الجديدة اللي جوجل بلاي بتنزلها اللي بتسهل على الناس حياتها، بتخلي الناس حياتها بشكل افضل وبشكل اسرع. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه تطبيق كلينترو. التطبيق ده مساحته 39 ميجا، محمله اكتر من 100,000 شخص. التطبيق ده تطبيق كافيه، بتقدر من خلال التطبيق ده ان انت تعرف اقرب مكان للكافيه ده ليك. التطبيق ده طبعا مش داخل جمهورية مصر العربية. بتقدر من خلال التطبيق كمان ان انت تطلب الكافيه بتاعك او القهوة بتاعتك، قهوة كابتشينو، موكا، كافيه لاتيه، اي حاجة من المشروبات دي تقدر انت تطلبها وتجيلك، او تقدر ان انت تطلبها وتروح لاقرب فرع ان انت تستلمها منه. تقدر تعرف الاسعار، تقدر ان انت لما تتعامل مع التطبيق كتير بيديك خصومات او بيديك آه، مشروبات مجانية ان انت دايما بتتعامل مع التطبيق. بيعرفك اقرب مكان للفرع وبيجهز لك الاوردر بتاعك بحيث انت قبل ما توصل الفرع، قبل ما تنزل من بيتك وتوصل الفرع يكون الاوردر بتاعك جاهز وتقدر تستلمه في وقت قليل جدا، وتقدر تدفع عن طريق الفيزا كارت او عن طريق الماستر كارد او عن طريق الدفع الكاش عند استلام الاوردر بتاعك. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. مشكلة التطبيق ان هو بيتضمن اعلانات، بالاضافة ان التطبيق بيكون باللغة الانجليزية مفهوش لغة عربية، لان هو زي ما احنا قلنا هو تطبيق مش مصري ولا تطبيق عربي. بس كده يعتبر ابسط شرح بالنسبة للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق ياريت تدوس لايك للفيديو، لو عايز شرح لتطبيق معين ياريت تسيبلي في الكومنت. لو اكتشفت ميزة او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمة اكتبها في تعليقات الفيديو. بمناسبة لو اكتشفت ميزة او عيب اكتبها في تعليقات الفيديو، فده دايما تنويه بناء عليه في اخر كل فيديو، علشان لو اي حد شاهد الفيديو حامل التطبيق ولقى في حاجة مختلفة يكتبها في التعليقات. وانا دايما بثبت التعليقات بتاعت الناس سواء الايجابية او السلبية. الكلام ده بنقوله ليه؟ بنقوله عشان بعض الناس اللي بتخش تشوف الفيديوهات الموجودة على القناة وتلاقي فيها حاجات مختلفة تقولك انتوا ليه شايلين كل الحاجات الايجابية او ليه مش شايلين كل الحاجات السلبية. ده ببساطة لأن وقت شرح التطبيق ونزول الفيديو ما كانتش الحاجات دي موجودة، لأن بتكون الفيديوهات نازلة بقالها فترة طويلة. أما لو انت شاهدت الفيديو بعد نزوله بيوم بيومين بأسبوع بشهر هتلاقي كل الحاجات اللي أنا قايلها عن التطبيق هي اللي موجودة في التطبيق بالظبط. لأن اللي احنا بنشرحها دي تطبيقات يعني ننزل لها تحديثات مستمرية. يعني ممكن ننزل للتطبيق تحديث كل يومين كل أسبوع كل شهر يغير من معالمه كلها. عشان كده دايما بنأكد وبننوه على المعلومة دي. وشكرا، السلام عليكم.